طلعوا شعراتك من ورا مثل جاهزين؟ 1 2. جاهز يا حبوب؟ ايه ابتسمي كمان، ابتسمي. صورتك. بدك تعمل خطبة.